عن المرأة المصرية هيكون كلامنا النهاردة من خلال ضيفتي الكريمة اليوم، ولكن في البداية من هي ضيفتي اليوم؟ ضيفتي اليوم تم تعيينها كمعيدة عقب التخرج مباشرة في كلية الألسن قسم اللغة الفرنسية عام 1981، وحصلت على الدكتوراه عام 1992، وكانت أول رسالة دكتوراه تجمع بين اللغة والأدب الفرنسي والترجمة. كمان ضيفتي الكريمة عاوز أقول لحضراتكم تعتبر أصغر رئيس مجلس نقول وملحق ثقافي كبير جدا للسفارة المصرية بفرنسا، تعتبر أول سيدة تحصل على هذا المنصب الكبير. تدرجت في مناصب حتى وصلت ضيفتي الكريمة إلى منصب رئيس قطاع العلاقات الثقافية الخارجية بوزارة الثقافة، وهي حاليا بتشغل منصب وكيل كلية اللغات والترجمة وأستاذ محاضر بجامعة السوربون بفرنسا. ده غير كمان معلومة مهمة جدا أن تم اختيارها من قبل الدكتور مفيد شهاب لتحصل على أول سيدة معنية بملحق ثقافي في فرنسا، وهذا المنصب منصب كبير جدا. من واقع هذه السيرة الذاتية سيكون لنا حوار مهم جدا معني بالمرأة المصرية، المكاسب، كمان كيف يمكن قراءة واقع المرأة المصرية من خلال ضيفتي الكريمة الدكتورة حنان منيب، المستشار الدولي في باريس وعضو مجلس إدارة سيدات الأورو متوسطي ووكيل كلية اللغات والترجمة. تحياتي ليك يا فندم. أهلا بحضرتك. مناصب رائعة وشرف لي أن أنا مع حضرتك النهاردة. كنا بندردش قبل الفاصل واقع المرأة المصرية، كيف تقرأي واقع المرأة المصرية من واقع عمل حضرتك كمان كمحاضر وكعمل أول سيدة تحصل على ملحق ثقافي مهم جدا وكبير في دولة مهمة جدا وثقافات مختلفة تعاملت معها بشكل مباشر وحضرت في الكثير من اللقاءات والمؤتمرات الدولية. خلينا نبتدي بالجانب المشرق والإيجابي. تمام. سيدات مصر من السيدات البارعات في العمل المهني داخل وخارج مصر. يتم تكريم السيدة المصرية العربية المسلمة قد يكون للأسف خارج البلاد أكتر، مش علشان هم بينظروا إلى المرأة على إنها عامل قوي في المجتمع فقط، لكن بينظروا إليها على إنها شريك في نسيج مجتمعي غربي أوروبي شرقي أيا كان، هي شريك في النسيج. إذا أنت عندك نسيج متناغم هتلاقي عندك مجتمع متناغم، والمجتمع هيبقى متكامل، مش هيبقى في حاجة اسمها ندية أو حاجة اسمها ذكورية. مجتمع ذكوري يتعامل بندية مع المرأة والمرأة تتعامل بندية مع الرجل. أنا دايما أقول إن الموضوع ده عبارة عن جهات تكاملية، مؤسسات تكاملية، العمل المشترك. الدولة عندما تبحث عن العمل التكنوقراط ما بتقولش عينه في البوست ده في المنصب ده رجل أو سيدة. صحيح. بيقول الكفاءة تحكم. نرجع بعد كده نشوف هل ينفع أن سيدة تقلد هذا المنصب أم لا، لكن الدليل انه تنفع ان حتى المحافظ بقى فيه سيده دلوقتي. صحيح. انا شفت في الاستوديو ما كنت قاعده بره التقرير اللي عملتوه، كان تقرير وافي جميل عن المراه، لكن الاجيال الحاليه اجيال اولادنا واحفادنا والطلبه اللي بندرس لهم في الجامعات والمناهج الدراسية في المدارس، أنا أعتقد إن إحنا محتاجين زي تجديد الخطاب الديني، محتاجين تجديد الخطاب المنهجي للمدرس والمعلمة في المدارس بدءا من صغار النشأة. يعني التقرير كان بيتكلم على هدى شعراوي اتكلم على قامات كبيرة 1919 والثورة ضد الاحتلال. قد يكون أغفل، ودي كانت نقطة مهمة كان يجب أن تذكر. يعني إذا سمحت لي أعلق. اتفضل. كان لازم يتقال قبل هدى شعراوي حصل ايه اللي خلى السيدات يخرجوا ضد الاحتلال. ما خرجوش في مظاهره ضد الرجل او عشان سعد زغلول، دول خرجوا ضد المعتمد البريطاني وحصروا المكان، وهم تم محاصرتهم واطلق الرصاص لاول مره على سيده
مصرية. ومن هنا بدأت الثورة اللي هي أسفرت عن الاشتراك في الاتحاد النسائي وهدى شعراوي ودخول الفتيات إلى جامعة القاهرة اللي كانت وقتها جامعة الملك فؤاد الأول إلى آخره. نعم. هذا تسلسل منطقي تاريخي يدرس ويقرأ من على الإنترنت لحد الكتب الخارجية. لكن أنا بشوف إن المناهج في الجامعة وفي المتخصصة تحديدا وفي المدارس بتغفل العصر الحديث للمرأة. يعني النجاحات التي تقوم بها المرأة على المستوى المحلي وعلى المستوى الدولي حاليا ليس عن تعمد، لا أزعم أن هذا عن تعمد، لكن يتم إغفال ده. يكرم سيدات طيارات مصريات في الخارج، ممكن تقول وانت قاعد في الطياره راكب راجل جنبك يقول له ده كابتن دينا او كابتن فلانه اللي سايقه الطياره، عايز انزل مش عايز اكمل الرحله. قد كده الثقافه عندنا محتاجه انها تتغير. حتى لرجل الشارع لو في حادثه ويلاقوا واحد وواحده واقفين عشان حصل حادثه، لازم الريفلكس الاول ان ما هي ست اللي سايقه العربيه، لا معلش انت راجل خبطتها. وفي نفس الوقت ما تزودش الحد التعامل في المجتمع الذكوري. لنكن تكنوقراط في الحكومه، انما كنت تكنوقراط في العمل. ما تجيبش ناظر مدرسه لا يجيد اللغات عشان رجل ويمسك مدرسه لغات تجريبيه، لا، شوف الكفاءه فين، شوف تكبر الجيل وتعلمه على المستوى الحديث ازاي. مش هنرجع مع احترامي طبعا لان مش عايزه دكتور زي حواس يزعل مني، هنرجع لنفرتيتي وحتشبسوت وكل ده استعراض. طب فين تاريخنا المعاصر المليء بالسيدات؟ نعم. يعني حضرتك دكتوره بتقولي ان انا مش عاوز اتكلم على الماضي، انا عاوز يكون عندي حاضر. طيب خليني اتكلم معاكي مع تعيين محافظه جديده وسيده مرموقه جدا ومنصب في غايه الاهميه. احنا بنتعامل مع حكم محلي كابتن كمان وحضرتك كمحاضره. تفتكري ده هيغير الشكل العام فيما يتعلق بوجود المراه على الساحه؟ كمان عندنا مجلس النواب وعدد كبير جدا من السيدات، ده هيغير الشكل مع وجود اعلام قوي الان ابراز دور المراه؟ يعني الشكل لا يهم مثل الجوهر. يعني عدد النائبات، كم واحدة من النائبات المحترمات تفضلنا بتقديم طلب إحاطة الوزير؟ إجابة بذاكرة اللي قريب قوي دكتورة زينب رضوان الله يرحمها. طلبات الإحاطة كانت نازلة ترخ ازاي وكل واحد عارف جاي لي طلب إحاطة بقى، حضر نفسك. صحيح. انت رايح طلب إحاطة في مجلس الشعب وقتها مجلس الشعب. طيب النوع والكيف وليس الكم. الشكل لا يهم، المضمون الذي يهم. القوة. وعلى فكرة اللي بيدفع اختيار الاختيار السيء او الغير ناجح في مكان ما بمنصب ما، المركب كلها بما فيها البلد كلها. صحيح. طب انا هاخد بس من السيرة الذاتية الخاصة بحضرتك، فكرة ان حضرتك تدرجتي الى مناصب كثيره جدا ووصلتي الى رئيس قطاع العلاقات الثقافيه الخارجيه بوزاره الثقافه، وده شيء مهم جدا. وحاليا بتشغلي منصب وكيل كليه اللغات والترجمه واستاذ محاضر بجامعه السوربون بفرنسا. خليني ابدا مع حضرتك بفكره المراه ودورها في الثقافة المصرية، تقرأيها ازاي؟ شايفاها ازاي دلوقتي؟ يعني أنا دايما أقول كل واحد يبقى ترس في الآلة الضخمة بتاعت مصر. ودايما أقول كمان إن الثقافة ليس لها وطن وليس صحيح. لها جنس وليس لها نوع وليس لها حدود. والانتماء هو انتماء، أنت تنتمي إلى هذه الآلة فيبقى كل جزء فيها يعمل ولو حتى بمفرده. أنا أفضل دايما تكاتف الوزارات، أفضل دايما تكاتف المؤسسات. ما بحبش اللي هو التنافس اللي هو بيؤدي الى ان وزاره تغلب على وزاره ويقول شوف انا عملت شغل احسن منه. انتوا الاثنين او انتوا الثلاثه كوزارات تقدروا تعملوا شغل احسن من كده بكتير مع بعض. تنسيق بالظبط بين قوسين ليدلو كل بدلوه في هذا المجال. نعم. سواء كانت ثقافه، اقتصاد، سياسه، سياحه الى اخره. ما فيش وزاره تخدم على نفسها، ما فيش وزير بينجح لوحده. صحيح يا فندم. وما فيش وزاره بتنجح من غير المجتمع المدني اللي حواليها، وما فيش رئيس جمهوريه بينجح من غير الشعب، وهكذا. فاحنا كلنا بنتكامل وبنعمل لصالح واحد. طبعا نستبعد الذي يعمل بسوء نيه. الفساد انا عايزه بس اشيد بدور الرقابه الاداريه في الوقت الحالي. جدا.
فجأة لقينا ايه ده، صحوة غير عادية. صحوة هي اكيد كانت موجودة بس يمكن ما كناش نسمع عنها او ما كانتش بهذه القوة وما كانتش بهذا الكم. مفيش خواطر، مفيش انا مش عارف مين، انت مش عارف انا مين، ده مش يعني كل ما بنفتح الجورنال بقول بلدنا رجعت لنا. صحيح يا فندم. فلازم نشيد زي ما بنفضل نقول نقد سلبي، لابد بالإشادة في نقد إيجابي عندما يكون العمل متميز، وهذه أعمال حقيقة متميزة. حتى يمكن كمان في الجانب الرياضي كان مؤخرا عدد كبير من المصريات شرفوا مصر في الخارج. والمصريات برضو بتحتاج إلى هذا التشجيع، وهي راجعة تحمل عدة ميداليات ذهبية وبرونزية وفضية. حاجة مشرفة جدا. أنا رأيي أنه تكريمهم ليس بالمكانة الكبرى زي برضو ما هم يستاهلوا. فعشان كده بقول المكاسب خدنا مكاسب، حصل انتكاسة كبرى وعظمى أيام الثورة، وبعد كده الانتكاسة دي قامت بيها المرأة. مش هننسى دورها في 30 يونيو طبعا. مش هننسى دورها في مكاتب الانتخابات. صحيح. مش هننسى دورها لما كنا كلنا بلاش الناس كلها بيسافروا ويعملوا ما يحدث في مصر. والتعتيم الاعلامي والمغالطات اللي كانت بتتبعت بره كان كل ده عمل فردي لايضاح الصوره، لكن لو كان عمل مؤسسي كانت الصوره الحقيقيه لمصر ايا كان من ايام الثوره وبعد الثوره وايام الحكم المختلف لأي حكم جه، انت ابعت رسالة للغرب وسيبه يحكم، بس انت سايب الساحة فاضية، ما هو لازم هو اللي يفكر ويحكم. رائع. مصر تعيد ترتيب نفسها من جديد، وده شيء مهم. هاخد الكلام من حضرتك وانتقل الى محور اخر متعلق بريادة الاعمال، مشروعات صغيرة. وانت عارفة حضرتك فن الانامل الذهبية والمحافظات المصرية مليئة بالكنوز، وتحديدا المرأة المصرية. لو بدأنا وتعاوننا مع المرأة في مجالات كثيرة ومختلفة، تفتكر ده هيخلصنا من ازمات مختلفة، ازمات كثيرة؟ ازمات اقتصادية لو تقصد مؤكد. لان لو تلاحظ حضرتك ان في تقليد كده، انا يعني مش بعايب على حاجة ولست هنا لأنتقد، لكن انا بقول ازاي ننهض ببلدنا مع بعض، ودي فكرة تؤخذ في الاعتبار او تهمل. لكن ليه دايما الأم المثالية لما تكرم لازم تبقى ليها مواصفات معينة؟ الأم المثالية هي أم مثالية، ما فيش الكمال لله، لكن مش لازم اقول الام المثاليه اللي كذا ولازم يكون الشروط انها من مجتمع معين، من شريحه معينه، تكون ارمله، تكون ليه الشروط دي؟ مين اللي حطها؟ الأم المثالية هي التي قامت بالتربية الصحيحة وقامت بالتنشئة السليمة. والأم المثالية مش بالضرورة أنها تكون أمية لا تقرأ ولا تكتب، يعني مين حطيته الشرط ده؟ أنا مش فاهمة. يعني أنت بتشجع على الأمية في بلد معدي النص في الأمية؟ لا، أنت بتقول العكس. الأم المثالية هي التي تواكب العصر وتعمل على تربية وتنشئة الأبناء. الأم الجاهلة هتدي الجهل المطلق لأبنائها، وهياخدوا العلم والثقافة من الشارع، من اللي بيسمعوه في أي حتة تانية. الأم المثالية هي أم تحاول. تنساش حضرتك مقولة مهمة اللي هي، وهرجع للفكرة دي تاني، اللي هي وراء كل رجل عظيم امرأة. طبعا. بقيت المثل ايه؟ هو عامل زي مثل لا تقربوا الصلاة. طب كمل قول وأنتم سكارى. خلف وراء كل رجل عظيم امرأة أعظم منه، هي دفعته إلى هذه العظمة في المجال. على فكرة المجال ده مش لازم يبقى الوزير، المجال ده يعني التكالب على المناصب لا تتقدم به الأمم أو الشعوب، لكن اللي تتقدم به الأمم والشعوب هو الدور الفردي في المؤسسة الصغيرة اللي هي الأسرة، ثم المجتمع، ثم الجامعة، ثم المجتمع الذي يتميز به، اللي هي تلاقي حتت كده منورة في مصر، مناطق نرجع منها لإيه؟ كرداسة، ونرجع منها للعمل التطريز والمتناهية، مشاريع متناهية الصغر، التريكو. أنا كنت ملحق ثقافي كان بيطلب مننا إيه في فرنسا؟ عايزين سجاد كليم من المكان الفلاني. المكان الفلاني ده فين؟
وهم بيطلبوا ده، وده عمل جيد جدا، بيدخل عملة صعبة للبلد لأنه بيتعمل ويتغزل ويتعمل هنا ويتباعد بره في صورة تصدير قوي جدا. واحدة ابتدت بأتوليه ضعيف جدا هي وعامل بسيط واشتغلوا في أتوليه، النهاردة اسمها بيرن في العالم كله، اسمها عزة فهمي. اكسسوار، ما تقوليش انها مش فاتحة في أكتر من حتة، يكفي ان هي عليها علم مصر. صحيح، صناعة مصرية. ثانيا الدخل القومي. ثالثا العملة صعبة. يعني الحاجات دي لو التفتت ليها سواء كانت رجل أو سيدة، على فكرة أنا هتطرق إلى برضو الرجل، هذه الصناعات وهذا الدخل مش لازم كل شوية أسافر أعمل معرض سياحي برا مصر بألوف مؤلفة من الدولارات عشان أعرض سياحة مصر. على فكرة هم عارفين مصر أكتر مننا، لكن أنت اعمل نشاط يجذب السائح زي اللي معمول قريب مثلا في شرم الشيخ، وانا انتهز فرصه علشان دون سياحه علاجيه. مين السايح اللي مش يعني انت السايح مضطر تروح اماكن فيها شمس، فيها بحر، فيها حمام فرعون، فيها حمام موسى، عشان تعالج ما لا يمكن ان تعالج به طبيعيا في دول كامله ولو حتى بالوفات الدولارات. فاللي انا اقصده احنا عندنا منابع كتيره، ارجو الا نفرق بين سيده ورجل، ارجو ان نعمل في مركب واحد، ارجو ان يكون العمل متكامل ليس به نديه ولكن به تكامل. حضرتك كلمتي وطرحتي افكار في غايه الجمال زي ما بنقول كده، وتحديدا كمان فكره ان زي ما انا عندي نجوم بيجوا مصر وبيعلنوا عن السياحة، طب ما أنا عندي كمان في مصر فن الأنامل الذهبية والمرأة المصرية والتريكو والنسيج والفن التشكيلي الرائع، ممكن يعلن عن صناعة مصرية رائعة من خلال المرأة المصرية. خلاص هنتقل كمان إلى محور آخر متعلق بالتعليم. التعليم والمرأة والتعليم تحديدا إشكالية كبيرة جدا في مصر، تعاقبت الحكومات كثيرة جدا فيما يتعلق بالتعليم، مناهج بتتغير، دروس خصوصية، مشاكل كثيرة، المرأة تواجه أزمات حتى مع أبنائها. التعليم والمرأة شايفاهم إزاي يا فندم، وإزاي نتخلص من مشكلة كبيرة جدا بتؤرق كل الأسر المصرية؟ كل الأسر المصرية والشرقية العربية بصفة عامة حريصة على الشهادة جدا، حريصة على ورقة. الورقة دي هتحطها بعد ما تتخرج في المطبخ، هتحطها بعد كده في درج المكتب. هي مسوغات تعيين، قد لا يكون في بالها اختيار تعليم اصلا انها تشتغل بعد التخرج، لكن ماذا نلقي في اذهان الجامعيين؟ انا مش بتكلم بقى على الاطفال ده حضرتك لازم تتعالج من اول وجديد. هذه المعالجه زي ما قلت لحضرتك خطاب الديني كده، تجديد خطاب المدرسي. مظبوط. لكن لما بيوصل لحضرتك الطلبه في الجامعه وهو درس ده طول عمره، هو انت هتيجي تقول له هو اتحفر في ذاكرته كالنقش على الحجر، يعني التعليم وفي صغير تلقين سلبي وحشو في الادمغه، ويعني على حد في المحاضره يعترض حتى لو انا البروف بقول حاجه غلط. لا، انت المفروض تديله الماده وتوجهه للابحاث وتوجهه للمكتبات المركزيه في الجامعه بتاعتك عشان يطلع الشغل ويجي يناقشك فيه. انما خد احفظ ده وادرسه واكتبه زي ما انا بقوله بالظبط عشان تنجح في الامتحان، وبعد كده انت تخرج تائه في دنيا الحياه المهنيه والعائليه والنفسيه. يجي بعد كده ابنك يتعلم بالطريقه دي، يجي يقول لك لا بابا المعلومه غلط من اولها لاخرها. لا يا ماما غلط. اصل احنا كان على ايامنا بيقولوا لنا كده. دي حقائق علميه ما بتتغيرش، لكن قد نخفي الجهل خلف هذا القناع ان الاجيال والعلم يتغير. العلم لا يتغير، العلم يتحدث، والحديث في العلم لابد من الاطلاع عليه. عشان كده لابد من بعثات للمدرسين الذين يقومون بتدريس. ازاي واحد بيدرس لغه وعمره راح البلد اللغه دي ولا درسها غير مع نفسه؟ في المدارس تحديدا التجريبيه التابعه لوزاره التربيه والتعليم. السيدة لا تختلف عن الرجل في هذا المجال. عشان كده بقول حضرتك التعليم، خلي السيدة تاخد التعليم إذا كانت مدرسة في المدرسة أو أستاذة في الجامعة تدي التعليم، لكن أرجو تحديد هذا العلم وأرجو النقاش. أنا مش بحب اللي بيضربوا التلاميذ في المدرسة وتقولوا هو كده وإذا ما حلتهاش بالطريقة دي. على فكرة بلاش نبقى زي النعامل بيخفي رأسه في عاوزة حوار
عايزه حوار، عايزه هي نفسها تتعلم قبل ما تعلم الطالب. فالمراه احنا مش لحد النهارده او احفادنا واحفاد احفادنا هيتعلموا المراه الام مدرسه اذا اعددتها. خلي اي واحد من المدرسين اللي بيقول المثل دون في الكتب المدرسيه يشرح لك يعني ايه الجمله دي، مش هيعرف يشرحها، لكن هتفضل تتوارث وفي المدارس والاجيال. التعليم اسفه اني اغلب الاميه موجود فيها المراه، التسريب من التعليم والمدارس اغلبه للاناث. مشكله الختان بنحاول نعمل بروباغندا عليها دوليه وعالميه، لكن انا عايزاك حضرتك تنزل توعي الشعب هنا ايه الصح وايه الغلط، ومش كل حاجه تقليد لابد ان تكون سليمه. العادات والتقاليد قد تؤدي الى فساد المجتمع وقد تؤدي الى نجاح المجتمع. لنحسن انفسنا من كل ما هو سيء، ولنفتح النوافذ على العالم كله ناخد منه ما هو ايجابي، وتأكد ان الهوية الذاتية بتاعة المصري والشرقي والعربي يعني في الجذور، متغلغلة في الجذور، شوية هواء لن تقتلع الجذور من مكانها. رائع. وعي السيدات في مصر او وعي السيدات في الوطن العربي بيقابل الوعي ده وسائل الاعلام تخاطب المرأة بشكل مباشر. ايه اللي المفروض تعمله وسائل الاعلام؟ اذا كنا بنتكلم عن وسائل الاعلام عندنا قطاعين، قطاع حكومي معني بتقديم وفتح الهوى زي ما احنا بنتكلم دلوقتي، وقطاع خاص معني بتقديم وسائل ترفيهية أكثر، تقديم كمان حصص أو برامج تلفزيونية معنية بالكعكة الإعلانية. كيف تقرأي ما يحدث في وسائل الإعلام، وهل الإعلام له دور فعال في تقديم زي ما نقول كده الوعي للمرأة المصرية أو المرأة العربية، والإعلام له دور فعال يا فندم؟ الإعلام له دور فعال سلبيا وإيجابيا. له دور فعال قد يكون عن تعمد لجذب العديد من الإعلانات، وقد يكون له رسالة ثقافية زي حضرتك في البرنامج النيل الثقافية. الثقافة لا تأتي بالإعلانات، يعني مش بتتحدث الإعلانات، لأن الثقافة قد تقدم بصورة مختلفة وقد تقدم بصورة فيها جذب للمشاهد. لكن لابد أن تكون الخريطة الإعلامية لها استراتيجية واضحة المعالم. يعني مش كل واحد يألف برنامج ويقول أنا هطلع الفكرة حلوة قوي على الورق، ساعة التنفيذ قد تكون صائبة أو غير صائبة. اليوم المرأة العالمي ويوم المرأة المصري كنت أنتظر أن يقوم الإعلام المصري تحديدا بتوجيه المرأة، ويعني هي معلومة ايه الفرق بين المرأة يوم المرأة العالمي والفرق بين يوم المرأة المصري، وليه في اتنين؟ ليه في اتنين يوم عيد حب مصري ويوم عيد حب عالمي؟ يعني في حاجات كده بتقف عندها بتقول جت منين الحته دي؟ دايما الاعلام يغطي شم النسيم، جه منين الفسيخ والرنجه، وهذه العاده فرعونيه ولا غير فرعونيه؟ والاضرار اللي هتلحق من اكل الفسيخ والرنجه. اكزاكتلي. ومحدش بيسمع على فكره، كله بينزل، لكن قد يكون التكرار يعلم الشطار، لكن التوجيه وكتر يعني الاعلام احنا احيانا بنحتاج ان حضرتك تشرب المعلومه الصح بالمعلقه، لان احنا يوجد جزء كبير من الشعب لم يصل الى النضج الفكري بسبب الاميه اللي موجوده ومتشعبه، فبياخد معلومته من حته ثانيه قد تكون صح وقد تكون غلط. لكن التسابق على الكعكه الاعلانيه مؤكد دي في العالم كله، يعني مش عارفه دي ممكن تلاقوا لها حل ايه، لكن التسابق الى الثقافه لتنظيم المجتمع والعمليه التعليميه والثقافيه على المستوى البسيط. ابسط حاجه النهارده حضرتك يوم المراه المصريه، ما تجيبش مع احترامي كل الناس طبعا، افضل حاجه ان الست تتكلم عن نفسها، عن مشكلتها، عن الطبق اللي هي بتقدمه. يعني ما يجيش رجل يتكلم يقول عن الطبق اللي عملته فلانه الفلانيه، طب الطبخه اللي هي عملتها في برامج، ولاحظ حتى برضو في الاعلام وفي القنوات المختلفه كم الاعلانات وكم المداخلات اللي بتحصل في الاطباق والسفره. يعني ده تحس ان الناس كلها قاعده بتطبخ دلوقتي حالا اللي هو عمال يجي في التلفزيون. صحيح حقيقي يعني شيء ملفت للنظر. زمان كان ايام رمضان بس، دلوقتي
انا بقول ده شيء جيد، لكن بقول لنتدارك السقطات الاعلاميه في المناهج الاخرى والبرامج الاخرى لنصل الى هذه الكعكه، قد تكون كعكه اعلانيه مفيده او مضره. وفي النهايه لابد ان يكون الاعلام اعلام مسؤول. انا بشكرك شكرا جزيلا. ميرسي شرفت حضرتك. بلقائك يا دكتورة. ميرسي. بشكر ضيفتي الكريمه الدكتوره حنان منيب، المستشاره الدولي بباريس وعضو مجلس اداره سيدات الاورو المتوسطي ووكيل كليه اللغات والترجمه، وهي طبعا سيده مرموقه جدا تحدثت عن المراه. كنا مع حضراتكم على مدار ساعه ونصف من الان، والحديث عن المراه، يوم المراه العالمي، يوم المراه المصريه. غدا حلقه جديده وفريق عمل جديد. الى اللقاء.